الحباب ديالي، اليوم جيت نهضر مع المتتبعين ديالي ونوضح معاهم شي امور ونوضح الموقف ديالي في هذا الوضع اللي رجع جديد. كنشكر الناس اللي دخلوا عندي، كنشكركم بزاف. عرفت راسي شحال الحمد لله يا ربي شحال الناس انا عزيزه عليهم، وعرفت قيمتي عندكم، اللهم لك الحمد. هذه واحد النعمة من عند الله سبحانه وتعالى. وكنشكر الناس اللي دخلوا عندي للخاص وطلبوا مني واصروا عليا ما نجاوب حتى شي واحد، وفعلا انا ما غنجاوب حتى شي واحد. هذا ماشي ضعف مني ولا خوف، ولكن انا ما عملتش هذه القناة باش نعمل بها المشاكل. انا ما عملتش هذه القناة باش نتعاير بها اولا باش نضرب في الاعراض اولا. انا هذه القناة عملتها باش نترزق الله منها، باش نعاون راسي بها، حيت ظروفي صعيبة وصعيبه بزاف. ولكن انا دائما كيوقع لي هذا المشكل، كنثق بزاف وكنمشي بالنية ديالي، وواخا كنطيح في المشاكل الحمد لله ربي الحبيب كينوضني منهم، حيتاش انا نيتي صافية، انا نيتي ما فيهاش الغدار، وما كنغدر حد وما كنادي حد وما نضرب في العرض حتى شي واحد. من الاخر انا كنصون الملح كنصونه والعشرة كنصونه، واخا الا ما قدرتش نزيد مع ديك الانسان او ديك الانسانة في ديك العشرة كنخليها في بلاصتها كما هي. انا ماشي للعين. دوز نعطي التحية ونرجع لعندكم. السلام الحباب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحة لاباس؟ كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم حتى شي خير. وها انا رجعت بطاقة جديدة وفيديو جديد ونهار جديد. وكنشكر بزاف الناس اللي تضافوا لي في قناتي في هاد 3 ايام، كنشكركم بزاف، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. وكنشكر الاخوة الجزائريين، كنشكر المتتبعين ديالي، كنشكر صحاب القنوات اللي دخلوا لعندي، كنشكر الناس اللي كيدخلوا في الخير، وكنشكر الناس اللي كيعرفوا كيفاش يهدنوا النفوس. تحية كبيرة ليهم. العكس الناس اللي خصهم غير يشعلوا العوافي. المهم الله يهدي كل واحد. تحية كبيرة للمهمات، تحية كبيرة لاي واحد كيدخل عندي لهاد القناة، تحياتي ليلو. واللي كيشوف قناتي اول مرة وعجبو المحتوى ديالي ما يبخلش علينا بال partage، ما يبخلش علينا بالاشتراك والكومنتيرات، علاش لا. تحياتي لكم. انا مريم، كما تشوفوني اليوم تشوفوني غدا تشوفوني بعدو. هذه هي انا ما كنتبدل ما كنتغير ما كنضرب بحد. ولكن غنقول لصحاب الحسنات شكرا، وغندخلوا في الموضوع نيشان. اول حاجة، اذا شي وحده بقى تسرد لي شي تعليق شي واحد كيعلق عليا بالسوء، راه غادي نعمل معاها الواجب. واذا شي وحده بقى تدخل عندي للخاص وتقول لي سمع فلانه شنو قالت وقالت فيك، غنعمل معاها الواجب. انا طاهري عامله له الصابون، اللي بغى يقول فيا شي حاجة يقولها، واللي بغى يخرج فيا شي حاجة يخرجها، حيتاش انا هاد العبد المذنبه كنعرف راسي شنو كنسوى. من الاخر ما غنجاوب لا اللي قال فيا العيب ولا اللي تبلى عليا ولا حتى شي حاجة. غنخلي كل واحد هاد العواشر بينو مع سيدي ربي. من الاخر غنهضر على الاخت اللي طلعت وقالت انا سرقتها، وكاينه مراة اخرى انا سرقتها. هادي غنطلع نجاوبها. غنقول لك اختي، في الجائحة ما كاينش شي خياط اللي ما وقعلوش المشاكل مع ال client ديالو. وانا ما بدلت حانوت، ما بدلت نمره، ما تخبعت، ما حتى شي حاجة. انا بقى لي النمرة اللي كانت عندي من قبل كورونا ها هي بقى عندي، والقيصريه اللي كنت فيها ها انا بقى فيها، انا ما بدلتها شي. وكنقول لك اختي، الله يجعل حالتي ومرتي يعطيه لك سيدي ربي ليلك. سمعتيني؟ كنقول لك الله يجعل سيدي ربي حالتي ومرتي اللي جالسة كتقول فيما نعيط تقول انا ميته، الله يجعل ربي يعطيه لك. وما غنجبد لك شي شني كنتي كتعاود لي، ما غنجبد لك شي، راه كنهضر بالدراع، بقى ما مستوعبة شي هذا الموضوع، ولكن ماشي مشكل. وما غنجبد لك شي الاسرار اللي كنتي كتعاود لي بدقمك، راه واخا التليفون مشى لي منه كلشي، بامكاني نديه للمعلم ونرجع ال audios 3 سنين و4 سنين، ان ال audios كيرجعوا بالنمره وبالجيميل، وانا الجيميل اللي كان عندي انا رديته، واخا مشى منه كلشي بامكاني نرجع منه كلشي. ولكن انا مربيه، انا ماشي بنت الحرام، انا مربيه، انا عندي الصحابات 20 عام و25 عام، سمعتيني؟ وإلا عمري طلعت لعندك اولا عندك عليا شي audio ولا شي مكالمة قلت لك اعطيني نزلو. واذا شي واحد اللي كتقول انا قالوا لي بعد منا وهذيك غير كذابه وهذيك غير هذيك، شكون هما هادو اللي قالوا لك بعد مني؟ ياك ال groupe كنا كنهضروا فيه كاملين بينا، كل وحده شنو كتعاود، كل وحده وشنو كتعاود على راسها. ولكن انا ما غنديش الذنوب ديك الناس، لان ما شفتش منهم العيب، شفت منهم غير الخير. ولكن تينا اللي خرجتي كتمسكن على عباد الله، كتقول لهم دات لي وطفات عليا التليفون. انا ما طفيتش عليك التليفون، طفيت عليك التليفون، التليفون طفالي وما خلصتيش شي حاجة وهي ما كايناش. اللبسه كاينه، ولكن انا حتى لاخر ساعة عاد قلتي خصك جوهر. انا ما دركتش نعمل لها جوهر وما بغيتش نعطيها لك بلا جوهر. وفي الاخر السيدة شافتها وعجباتها، قالت لي عطيها لي، ما بعتهالاش عطيتها لها. قالت لي اعطيها لي، عطيتها لها، وعملت براسي من هنا الصيفية نكون وجدت لك وحده اخرى. سمعتيني؟ واذا سحاب لك ما بقى لك شي الفلوس، ما غنسمي لكش شكون اللي كان مولك، ما بقاش في يدك باش تشري المشاهده، خصك تطلع على طهري. انا والله ما نتعاطى معاك، سمعتيني؟ والله ما نتعاطى معاك. والسيدة د هولندا يا ريت ولا تعيط لي، انا ما بدلتش النمره، هي اللي قطعت معايا التواصل. وما تحتاجش تقول انا قالوا لي نمشي نجيب هذيك ديال ستيريو نيوز وهذه باش نادي هذيك. اختي الا كنت نكرك انا ما نكركش، ومشي اختي لا تقصرش، انا ما نكركش. ما قلتيش عطيتك الحوايج ديتيهم حضرتي بهم وتمشيتي بحالك، عاد صيفطتي، ماشي صيفطتي لي الفلوس، لا ماشي صيفطتيهم لي فلوس، ديتيهم السيد اللي هو تابعك دابا في 7000 ولا 6000 درهم د هذا، حيت كنخدم لي المشاهدة في ديك الوقت هذاك. ورغم ذلك الدنيا هانيه. شتي هادي ما كيهزموهاش اللي في حالك. انا كيتهزمني صحتي وكيهزمني الوقت، ورغم ذلك انا كنكافح نرجع نوقف على رجلي من جديد. واللي عندك في يدك انا دخلت لعنده قلت له عطيني، او لا انا عمري ها هما ال vidéos ديالي ودوزت المرض ودوزت ودوزت، واش عمري طلعت وقلت لشي واحد انا مريضه عاونوني؟ فهمتيني؟ ما تطلعوش تشوهوا بعباد الله، طلعوش تشوهوا بعباد الله. يا ريت السيدة د هولندا تكون في الاستماع ديالي وتكون متبعاني وتكون مهاديه، لان هذيك المراة ديك شحال خصكم باش توصلوا لها، هذيك بنت الاصل، سمعتيني؟ هذيك بنت الاصل. انا النمرة ديالها ما بقات ليشي، وكنا كنتواصلوا انا وياها في النمره، ما عنديش شي حاجة غنتواصل معاها بها. والفيسبوك اختي انا ما نقولش اسمك احتراما لك لان تينا بعيد على هاد المشاكل. الفيسبوك اختي اللي كنا كنتواصلوا فيها انا وياك كانت تبلوكا لي التليفون وكان مشى لي كلشي، ها انا رجعته على مسبتك. انا الفيسبوك جوهرة الخليج رجعته على مسبتك. تواصل معايا اختي، راه انا ما هرباناش من الحق، فهمتيني؟ تواصل معايا، راه كنا كنهضروا انا وياك وقلت لك اختي راه انا هاد الحوايج غنعاودهم لك pièce pièce. قلت لي تينا راه ما كتابوش، قلت لك لا اختي حدا ربي راه حوايجك عندي، حوايجك عندي، انا ماشي هربانه. واش عباد الله اللي كيديد الناس كيخرج بوجهه من اليوتيوب؟ واش اللي كيكون كيسرق د الناس كيديد د الناس من اليوتيوب؟ راه في الجائحة ما كاينش شي خياط اللي ما طاحش في اكبر مشكل مع الناس. راه كاين اللي انتحر، كاين اللي تشلل، كاين اللي هادي، كلشي كيعرف. الصناع التقليديا مين كانوا كيعانيو، وانا الحمد لله غنية على التعريف. باش تطلع وتقول راه دات لي ودات لي وكاينه مراة اخرى دات، لا لا اختي، لا اختي، لا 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 لا، انا المراة اخرى ما نكرهاش، يا ريت ولا تواصل معايا وما هربانه لا شي، فهمتيني؟ ما غتكون ما غطلعش البوز بيا انا. والقضية قلت خوتها هذه انا ما قلتش خوتها تحرشوا بيا، قلت انا خوتها فرعوا لي راسي دابا الساعة كيعيطوا لي، حيتاش اللبسه ولا اقتضى الحال غنزل الموديل واش فيه جوهر، ما فيه لا جوهر لا حتى شي حاجة. وانا ملي قلتي لي انا كانت خصني بالجوهر، نظرا شحال د الوقت داز عادك باش جبتها لك، قلت ماشي مشكل نخليها على خاطرها ونعدل لها الجوهر، واخا داك الجوهر غنزيدو ما كاينش المشكل. في الرقبة ديالك ما زدتش معاك الهضرة، وبحسن النية ديالي ملي قلتي لي انا العرس ماجي وخصني الجلابه، وانا الجلابه عند المعلم، ولك المعلم تقطع اتصال بيني وبينه، ما بقاش عندي اتصال معاه. قلت لك اختي هاك الجلابه ديالي هذه الحضر عندي، حضر بها ونوجد لك وحده اخرى. جيتي تينا قلتي لي لا اختي الا مشات حتى ضاعت والله ما نسمح لك ولا عدلتي لي وحده اخرى، واخا تخرج تكذبني راه ربي شاهد عليا وعليك، سمعتيني؟ ولا كنتي خوفانه من شي حاجة خرجتي تضرب فيا باش ديك الحاجة ما توقع لك شي. شتي انا ماشي بنت الحرام، انا ما كنوصلش لهذا هذا وهذا هذا، انا في طهرك كنرغب عليك، وراه ربي اللي شاهد، واليوم الجمعة في طهرك كنرغب عليك باش ما تاداش، ولكن في الاخر ما جات غير فيا انا. وزايدون شتي انا هاد الهضرة هادي اللي غنقولها، الا شي واحد عطاني شي حاجة الله يكثر خيره، ولكن انا واش عمري طلبت من شي واحد نقول له عطيني؟ انا ما كنرضاش حتى بوالديا، على قولة الله اكبر، انا والديا ما كنرضاش نقول لهم عطيوني. هذا اخر فيديو اللي غنهضر عليه، نهضر في هذا الموضوع. بالنسبة لي انا رايي في العكرشيه هو هو رايي في حمير الليل هو هو رايي في مول قناة المليونير هو هو. انا ما تغيرت لي حتى شي فكرة وحتى شي نظر من جهة هاد الناس. من الاخر انا رايي هو هذا، غننتقد مول قناة المليونيه بداك الشيء اللي كيستاهل، غادي ننتقد العكرشيه بداك الشيء اللي كتخرج به، غادي ننتقد مول ال live بداك الشيء اللي كيخرج به. الا بغيتو سيروا جمعوا ما نعرفش شحال العدد الناس طلعوهم يضربوا فيا، طلعوهم، انا ما عنديش مشكل. وغنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل في هذا النهار ديال الجمعة، في هذا الوقفة ديال الظهر، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. من الاخر انا ما عمري خرجت شي كلمة د العيب من دقمي على هدى بنت الشعب اللي كتهزو تصيفطو لها تقول لها راها كضرب فيك، ها ال audio، les vidéos ديالي، ها اللايفات ديالي، ها كلشي ديالي. واش انا خرجت وقلت فيها شي حاجة اللي تسيء ليها؟ انا ما عمري جبدتها وما عمري غنجبدها بالعيب، انا ما عمري غنجبدها بالعيب، صافي. علاش؟ حيتاش انا ما كيجمعنيش بها غير اليوتيوب، كيجمعوني بها حاجة اخرين. هذيك الحاجة اخرين اللي كيجمعوني بها غنحترمهم وغنخليهم في بلاصتهم. وبالنسبة لليوتيوب هي الله يعاونها تهضر في الموضوع اللي عجبها بالطريقة اللي عجباتها، وانا عاود غادي نتبع الطريق ديالي بداكشي اللي كنشوفو غادي يريحني وغادي نقد عليه. من الاخر ماشي شغلي فيها، ما عندي حتى علاقة بالمحتوى ديالها، هي حره في راسها وهي كتعرف راسها وهي ماشي صغيرة، صافي. وانا بالنسبة لي انا عاود غادي نعمل داكشي اللي كنشوفو مناسبني. وكنقول لكم اذا شي واحد جا دخل عندي وقال لي سمع شنو كتقول فيك، راه غادي نتفاهم معاه، خليها تقول اللي بغات، اللي جا ندق ما تقولو، صافي. وإلا قلت شي حاجة ماشي هي هذيك، وإلا جاتكم المتتبعين كلامي ماشي هو داك، انا هذا الفيديو طرحته للنقاش معكم، وتحياتي لكم، جمعه مباركة.